هاي بنات، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ المهم يا اختي، جيت نشارك معكم اليوم بعض المنتوجات، ومنهم واحد المنتوج اللي كتسولوني عليه بزاف. كتقول لي كريمة فين كديري ضفيراتك؟ شاركت معكم جوج مرات الضفيرات ديالي في ستوريات، قلتوا لي فين درتيهم. انا الضفيرات خديتهم من تيمو، وكيجوا فيه لوينات، خمسة د اللوينات. انا جاني فيهم الحمار، الابيض، ال rose وهذا اللون والاخر. هما اللي كنت كندير وكنشاركهم معكم في ستوريات. ايوا يا لاله، خديتهم من تيمو، تيجيو فيه خمسة د اللوينات وغزالين بحال صوبتيهم في الصالون. شوفوا البنات، شوفوا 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 البنات كيفاش تيجيو الضفيرات واعرين. خديتهم من تيمو، غادي نخلي لكم الرمز هنايا، الرمز ديال المنتوج هنايا ديال الضفيرات. وغادي نشارك معكم حتى ماسكارا اللي كندير، غزاله واعره، خديتها من تيمو. الصراحة انا جربت دابا كاع الماسكارات ديال تيمو، كلهم غزالين، ومنهم هذه. ها هي كما كتشوفوا معايا، غادي نخلي لكم الرمز المنتوج هنايا. حتى هي غزاله كتحمق، وعندي ماسكارات اخرين حتى هما من تيمو وغزالين. كاع المنتوجات ديال تيمو عجبوني بصراحه. وغادي نشارك معكم القلم ديال العينين اللي جاب لينا التمام، غزال غزال البنات، تيحمق. شوفوا معايا القلم، تيجيو هما جوج. غادي نخلي لكم حتى هو رمز المنتوج هنايا. واللي بغات تقدم من تيمو، واللي بغات تشري اي منتوج في تيمو، غادي نخلي لكم الرمز ديال سميتو ديال 30%. اللي بغات تقدا دير هذا الرمز هذا. وبصراحة المنتوجات ديال تيمو راه كلهم غزالين.